السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده زي ما انتم شايفين جايبه لكم غسالة الاطباق. هتكلم عن موضوع مهم جدا يهم كل اللي عندهم غسالات الاطباق واللي لسه هيجيبوا غسالة اطباق. الموضوع كان المفروض الصراحة اتكلم عنه من زمان، بس يعني المهم ان هو جه وقت هتكلم فيه. ناس كتير سألتني عنه، حبيت اوضح الموضوع بكل بساطة يعني عملي معاكم عشان هو الأول الموضوع هو ضبط درجة عسر المية بتاعت غسالة الأطباق. الموضوع ده مهم جدا، ولازم تكوني ضابطة درجة عسر المية في غسالة الأطباق قبل ما تستخدميها خالص، في الأول خالص في البداية. فطبعا الناس اللي فايتها الحتة دي هنحاول دلوقتي ان احنا نظبط مع بعض، حتى لو مظبطهاش في الأول لازم تظبطيها دلوقتي معانا كده. هنشوف الفيديو، نشوف الطريقة ازاي ونظبطها مع بعض بكل سهولة. هنشوف الطريقة يعني مع بعض. طبعا هي موجودة في الكتالوج وموجودة يعني وكل حاجة، بس هي الكتالوج بيبقى معقد شوية. يعني ناس كتير بتقول ان الواحد يعني عايزينها بطريقة مبسطة يعني عملي، فانا هحاول ان شاء الله ابسطها لكم في الفيديو ده، وهنشرحها مع بعض وهنشوف الطريقة ازاي. ان شاء الله تبقى بسيطة جدا. طبعا قبل ما اقول لكم هنظبط ازاي عصر الميه، عايزه افهمكم الاول ايه يعني، او نتكلم بنبذه مختصره كده عن فكره عصر الميه. ايه هو عصر الميه اصلا؟ عصر الميه دي يعني ان الميه بيبقى فيها مثلا جير او فيها مكونات، طبعا غير طبعا الميه مش نقيه، يعني بيبقى فيها مكونات ممكن تتغصب، رواسب، تعمل رواسب اي حاجه. فدي طبعا بتأدي ان هي بتأثر جدا على غسالة الأطباق، وكمان بتأثر على درجة التنظيف بتاعتها. يعني نظافتها ما بتبقاش تمام. يعني ناس كتير هتشتكي من النظافة وان في جير بيطلع على الأطباق، الكلام ده دي كلها ده بيبقى سبب ان هم مش ظابطين درجة عصر المية. لان ده اللي بيتحكم في درجة ضبط الملح بتاع غسالة الأطباق. يعني هي درجة عصر المية هي اللي بتحدد لك انتي هتحتاجي ملح قد ايه، لان الملح ده هو ده اللي بيحميلك غسالة الاطباق من عصر المية ومن الرواسب اللي بتتغسل فيها ومن الجير اللي الناس كتير بتشتكي منه في غسالة الاطباق. تمام. دي بالنسبة لعصر المية. بالنسبة للاختبار اللي بيختبروه، بيبقى بيجي فيه غسالات اطباق بتيجي معاها شريط كده. هحاول احط لكم صورة ليه. ده طبعا بيبقى في البداية خالص، بيبقى جاي معاه شريط فيه مكعبات كده، وتحطيها في المية بتشوفي المكعبات لو اتغيرت لونها بتعرفي هي درجة بيبقى كل مربع قدامه درجة العسر بتاعته قد ايه. تمام. وفي بيبقى بالارقام، البي اتش بتاعتها بيبقى الارقام من كذا لكذا، يبقى المفروض تظبطي الاتش بتاعتها تبقى كام. تمام. انا بالنسبه للغساله هنا ما كانش معاها الشريط ده، وكانت هي يعني اوتوماتيكي مظبوطه، جايه مظبوطه من المصنع يعني. وصراحه ما قابلتنيش معاها مشكله يعني في العصر الميه وشغاله تمام الحمد لله. تمام. دلوقتي بقى هنتأكد وهنشوف درجة العسر. لو انت حابة برضك تتأكدي، ممكن تشتري الشريط اللاصق ده، بتشتريه عادي من اللي هي شركات الفلاتر والحاجات دي، في موجودين عندهم. او ممكن بقى لو مش عندك ومش عارفه تعملي ايه، فهنشوف مع بعض دلوقتي الطريقة وهنحاول نوصل الامور. تمام. تعالوا مع بعض نبدأ، يلا بينا ندخل في الموضوع على طول. يلا بسم الله. اول حاجه حابه اوضحها ان طبعا ماركه الغساله، لان ضبط درجه عصر ما بتختلف من غساله للتانية، حسب الكتالوج بقى بيبقى شغال ازاي. دي ماركه بوش زي ما شايفين، ماركه بوش، والموديل بتاعها هنا اهو واضح. أقولكوا ثانيه واحده هيوضح اهي. ده الموديل بتاعها. ناس كتير سألتني الموديل بتاعها نوع ايه، هو ده. تمام كده. دي بالنسبة للموديل بتاع ماركة بوش. اول حاجة هنعملها ان احنا هنضغط على زرار تشغيل عادي كده، هتفتح معانا عادي جدا. بعد كده شايفين زرار باور 65 ده، الزرار ده مكتوب عليه باور، ده هنضغط عليه
شايفين معايا الزرار ده؟ هنضغط عليه ضغطة طويلة شوية كده، شايفين معايا ان شاء الله يكون واضح. ضغطة طويلة، ومع الضغطة الطويلة دي هنضغط على زرار ستارت مكتوب عليه ستارت، ده ضغطة طويلة برضو معايا كده. لاحظوا الشاشة هيحصل لها ايه. شايفين الشاشة ثبتت اهي وبتكون واضحة، مكتوب H04 اهي واضحة H04. تمام، دي كده درجة عسر المية بتاعت الغسالة، وهي بتبقى عسر المية لحد 7. دي المتوسط، هي مظبوطة على المتوسط كده اللي هي 4 اهو. انا عايزة احاول هي كده مظبوطة على 4. الفوق ده يعني المتوسط، يعني ولا شديد العسر ولا المية مش عسرة، فهي كده في المتوسط. فدي يعني ايه، يعني كويسة كده مظبوطة، يعني انسب حاجة. بالنسبة انا كمان عايشة هنا في السعودية، فهم بيقولوا المية هنا في السعودية بتبقى عسرة اكتر من مصر. طبعا ده اللي بيحدده بقى الاختبار اللي هو زي ما قلنا الشريط. تمام، بس هي كده مظبوطة حلوة قوي يعني معايا شغالة تمام. طب بالنسبة بقى لو طبعا احنا شوفنا الشريط لقينا مثلا انه العسر شديد جدا، فهنحتاج طبعا ان احنا نعلي درجة عسر المية اللي هي نظبط الدرجة دي اللي هي الاتش دي، هنعليها منين؟ بس نلاحظ الرقم اهو هنا مكتوب 4. هنعليه بقى من هنا، شايفين دي المرسوم جنبها مية كده رشاش كده، دي كانت واحدة، دي هنتك عليها كده. بصوا بتزود بقت 5 كده، بقت 6 كده، بقت 7 اهو كده بقت 7. خلاص دي اعلى درجة في عسر المية كده. بقى بعد كده عايزة تبدأيها من اول تاني اهي كده، هتبدأ بقى زيرو. زيرو دي يعني ما فيش عسر خالص. تمام كده 1 2 3 4 وهكذا. احنا هنوقفها هنسيبها زي ما هي 4. طبعا عايزين بقى نثبت الدرجة بتاعتها بتاعت 4. طبعا هنحاول يعني هنغير درجة العسر بتاعتها عشان أأكد لكم، بس نتأكد ان ازاي تثبتي الدرجة بتاعتها. يعني نخليها 5 مثلا، وهنشوف ازاي نثبتها. هندوس هنا على ستارت. خلاص كده احنا كده ثبتنا درجة العسر بتاعتها. عايزين نتأكد بقى ان هي بقت 5 زي ما احنا عملناها. هنقفلها بقى، نفتحها تاني، وهنعمل زي ما عملنا. هندوس هنا ضغطة هنا طويلة، وهنا ضغطة على ستارت اهي، بقت 5 برضك زي ما احنا عملناها. يعني هي كده خلاص اتسيبت على 5. تمام، هعملها لكم تاني وهرجعها على 4 اهي. 6 7 2 4 كده. هدوس ستارت وهقفلها، هفتحها تاني وهعمل نفس الحكاية اهي كده بسرعة اهي. خلاص كده رجعت زي ما كانت 4 اللي هي زي ما قلنا المتوسط. تمام كده خلاص كده درجة العسر بتاعتها اتظبطت. المتوسط ده يعني انا بنصح بيه الناس اللي هي مش عارفة ظبط درجة عسر المية. لو هي مظبوطة من المصنع يعني اوتوماتيك، خلاص تسيبيها زي ما هي. لو انت ما عملتيش الاختبار ده انصحك انت لازم تعمليه، حتى لو لسه يعني انت استخدمتي، والمفروض يكون قبل الاستخدام. لو انت استخدمتيها وما نسيتي مثلا او ما كنتش تعرفي، فشوفي لو معاها الشريط، شوفي درجة عسر المية واظبطي عليها الدرجة زي ما وريتكم الطريقة ازاي. يا اما مفيش الورقة او مش عارفة تظبطيها على ايه، فشوفي هي مظبوطة اوتوماتيك ولا مفيش ظبط، يعني هي على زيرو. لو على زيرو مفيش ظبط ليها، اعمليها على انصحكم يعني من 4 ل5 دي المتوسط، او 4 يعني حلو جدا. 4 دي كده يعني المتوسط هتحملك الغسالة بتاعتك
ودرجة العسر بتاعتها كده يعني متوسطة. تمام. ده بالنسبة انا كمان هنا في السعودية بيقولوا عسر المية هنا بيبقى اعلى طبعا. ف يعني هي الحمد لله كده كويسة اوي الدرجة دي، يعني تمام معايا، فاهمني؟ لو في مصر كمان فدي هتبقى حلوة جدا يعني بالنسبة لكم. والملح بتحتاجش كمية كبيرة اوي ملح. يعني الملح بيقعد مدة طويلة، بيقعد معايا مدة طويلة، يعني عمال ما اللمبة بتاعت الملح تنور تاني عشان احط فيها ملح. فانا كده تمام يعني وضحت لكم الفكرة ايه. بس كده ان شاء الله، يا رب تكون افدتكم وعرفتكم ازاي تظبطوا درجة عصر المية بتاعت الغسالة عندكم. الاختلافات بس بتبقى بين الغسالات اللي هي الزراير طبعا. كل غسالة بيبقى ليها زراير، بس هي الطريقة يعني بتبقى مشابهة تقريبا، بس الزرار بس بيبقى مختلف اللي بنضغط عليه. فأنا بتكلم عن النوع اللي متوفر عندي دلوقتي. أو أنواع تقريبا بوش يعني بتبقى تقريبا نفس النظام. آه، فبس كده يعني ان شاء الله يكون فيديو افادكم. واي استفسار بقى ابعتولي في الكومنتات ان شاء الله. انا هحاول هعمل لكم فيديوهات اكتر، وهعمل لكم ان شاء الله فيديوهات اكتر العيوب اللي الناس كتير بتقابلها فيها، والاعطال والمشاكل اللي بتقابلهم بالنسبة للغسالة او في التنظيف. ان شاء الله هحاول اناقش ده معاكم في فيديوهات تانية. بس كده، استودعكم الله واستودع دائما. السلام عليكم ورحمة الله.